السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ويعطيكم ألف عافية. بتكلم عن تجربتي عن روبوت فاكيوم مكنسة. طبعا زي ما انتم شايفين ما شاء الله تبارك الرحمن. شيء اللي يميزها عن بقية المنافسين انه فيها خاصية الافراغ التلقائي، يعني انت ما يحتاج متى ما الحاوية حقتها تعبت بالاوساخ بغيرها من هذه الامور، هذه من نفسها من خلال هذه الفتحتين بوريك اياه في عدد من لقطات البي رول انه يسويها افراغ تلقائي موجود في السله والحافظه اللي هي الحاويه الصغيره الموجوده في الامتي ستيشن، هذا اسمها، هذه الحاويه الكبيره. تلقى بعد 30 يوم تقدر تستبدلها بوحده جديده. طبعا العامل اللي خلاني اطلبها كان عليها عرض الصراحه من 2600 إلى 1800 وشيء زي كذا. أتكلم عن نسخة ال N8 Plus، ترى في منها نسخ لكن أتكلم عن هذه النسخة. الرابط والتفاصيل إن شاء الله راح أتركها لكم في خانة الوصف، يا ريت تشيك عليها. العامل اللي خلاني أخذها إنه السعر كان فيها جدا ممتاز، ومقابل السعر إنه أخذ أشياء جدا نظيفة. أولا من هذه المكنسة اللي أنت تشوفها قدامك يعني تقدم لك خاصية إنها تكون كمكنسة وأيضا كممسحة مابينج، هذا ما يسمى بالمابينج. فيها خزان تقدر تعبيه بالمويه وتلقى فيه كل الاكسسوارات اللي انت تحتاجها. فالشيء اللي برضو ركزت عليه انه هل اقدر اطلب الاكسسوارات حقتها، وبالفعل طلبت الاكسسوارات، ويمكن شفت الفيديو حق امازون انه في الفعل طلبت الاكسسوارات حقتها. فنعم الاكسسوارات حقتها متوفره وموجوده. الشيء اللي برضو ابغى اتاكد منه هو مساله الصيانه. الى الان ما في مشاكل، لكن ما لهم مركز صيانه موجود هنا، الى الان ما في اي مشاكل. برضو الشيء اللي خلاني اختارها انه فيها خاصيه ارتداد فيها، فبالتالي لما تصدم في الجدار ولا شيء فيصير فيها ارتداد، ما تنظر فيها الحساسات في الجهه الاماميه. زيد عليها انه فيها خاصيه الليدار، واللي واحد من التقنيات المتقدمه تماما في اخذ او رسم خريطه للبيت. تلقاها في البدايه يقول لك اوكي عطني بس مجال اخذ واتعرف على بيتك وتقسيمات بيتك. وهنا شيء جميل جدا انه فيها تطبيق على الاي اس وعلى الاندرويد، وهذا التطبيق راح يتم ربطه من خلال الواي فاي، وعمليه الاقتران كانت جدا سهله. لكن التطبيق جبار لسبب انه يرسم خريطه. بعض المكانات ما تعطيك رسم خريطه لبيتك، وبالتالي هذه كل مكان يمر فيه ويمسح او يكنس فيه يعطي لون مختلف وايضا حرف مختلف. يعني مثلا الصاله يعطيك حرف الاي بلون مختلف، والبي مثلا غرفه الاولاد على سبيل المثال، غرفه الرئيسيه، المجلس الثاني، غرفه الطعام، المطبخ، وهذه الامور. ليش طيب؟ وش الفكره من هذه الامور؟ علشان انا بعدين اقدر اقول له ترى ما بيك تروح لغرفه الاطفال وتنظفها، الجزئيه المعينه الموجوده في زاويه الصاله ما بيك تمرها ولا تنظفها. اقدر احدد له اقول له نظف لي مكان الف ومكان باء وبس ارجع لي مكانك. فخاصية هذه جميلة. وايضا زي ما انتم ملاحظ انه فيها فرشاتين، فبالتالي وصولها الى الزوايا اكثر ويعني فائدة مقارنة بعدد المكانات اللي جربتها واللي تملك فقط فرشاة واحدة، وفي بعض المكانات حتى ما كان فيها فرشاة، واللي للأمانة اعتبرها امر سلبي. فوجود الفرشاة مفيد جدا لسبب انها توصل الى الزوايا اللي ما تقدر توصل فيها هذه المكنسة. برضو تأكدت من شغلة انه هل هذه المكنسة، لانه في بعض المكانات تيجي بمقاييس ابعاد ضخمة مثل الداشتون 360 اي، لو جينا بنحطها كمثال مع الايكوباكس ما تدخل جوا الكنب بسبب انه ما شاء الله طويلة جدا فما تدخل جوا الكنب، لكن هذه تدخل جوا او تحت الكنب بمعنى اصح، فتنظف المكان بكل اريحيه. تقدر ترجع على السجاد، لكن مو اي سجاد راح يكون متوافق مع المكانس الروبوت فاكيوم بشكل عام، وتحديدا الايكوباكس. انا عندي كل انواع السجاد بانواعها من ناحيه الجوده، لكن اللي لاحظته انه ما هي متوافقه مع الشعر الكثيف او الشعر الطويل. هنا ما انصح انك تستخدمها نهائيا. راح يعطيك تنبيه انه علق او من هذه الامور، راح يعطيك تنبيه يقول لك، راح يعطيك تنبيه اذا مثلا تحتاج انك تنظف الشعر اللي منلفع في الفرشاه، او مثلا اللي معلق على مناطق معينه تحتاج تنظيف، راح يعطيك هذا التنبيه وينبهك يقول لك ترى من فتره تحتاج انك تنظفني. ونفس الشيء لحاويه الخزان المويه، نفس الشيء او غيرها من هذه الامور. فعمليه التنبيه والبرنامج نفسه، واني اقدر اتحكم بقوه دوران الفرشاه او قوه بخ الماء، هذا الخيار راح يكون متاح مع التطبيق، فسهل وممتاز جدا من ناحيه التعامل. قوه الشفط، وانا عندي ستاندر معين
المفروض ما ينزل على اي روبوت فاكيوم انت تبحث عنه، مو شرط من شركه ايكوفاكس، انه ما يقل قوه الشفط عن 2000 بي اي. في منها توصل الى 3000 حتى 3300، لكن اهم شيء عندي انه ما ينزل عن 2000 عشان قوة الشفط عندي تكون ممتازة للأوساخ وأيضا للأتربة. طبعا بعض المجسمات الوسخة مثلا الكبيرة أو هذه ما هي مناسبة لعدد من المكان وتلقاها تعلق في العجلة مثلا أو من هذه الأمور، فتحتاج أنك ترتبها أو تنظفها أو تزيلها من فترة إلى فترة. طبعا البطارية تصمد معك إلى 110 دقائق، وهذا شيء ممتاز إذا خليتها على الإعدادات الأساسية ما تعبت فيها نهائيا، ومجرد ما تخلص ترجع إلى مكانها اللي هو الامتي ستيشن وتشحن وخلاص، ما عندك أي مشاكل في هذه النقطة. فالبطارية عندي ما عندي أي ملاحظات فيها، ولا أنا ساكن في دور، فأموري جدا في السليم. طبعا الشيء اللي برضو الجميل جدا وهذا اللي عاجبني انه لما تستخدمها كممسحة للارضيات وتمر على السجاد هي تعرف انه اللي قدامها سجاد، فما تجي وتجيب العيد وتبخ على السجاد، لا تبعد عن السجاد، فما تجي او ما تضر السجاد نهائيا لما تبغى تستخدمها كممسحة للارضيات. وهذه واحدة من الاشياء اللي فعلا عجبتني وحسيت انه بالفعل قاعد تعطيني يعني اداء ذكي ممتاز جدا الصراحة. عملية الإفراغ نعم أشوفها 80 إلى 75% من ناحية إفراغ الأوساخ ومن هذه الأمور، لكن في بعض الأوساخ تتجمع في الحاوية الموجودة على نفس هذه المكنسة، فتحتاج أنك تنظفها من فترة إلى فترة، وخاصة زي ما قلنا إذا كانت المجسمة أول شيء قراطيس مثلا من هذه الأمور، مناديل هنا تلقاها. طيب أدائها في الأرضيات وأدائها في أو على السجاد كيف؟ أنا أقدر أقول لك إنه أداء الأرضيات سواء مكنسة ولا كممسحة أقدر أقول إنه 9/10. في السجاد أقدر أقول 7.5 أو 8، 7.5، أقول 7.5 على السجاد أدائها من 10. هذا اللي قوة الشفط فيها ممتازة. اللي فعلا لازم تنتبه له انه اذا رجعت الامتي ستيشن راح تسمع صوت قوي جدا، وهو صوت الشفط اللي قاعد يسويه محطة التفريغ لسحب كل ما موجود في الحاوية الموجودة في المكنسة ووضعها في السلة الموجودة هنا. فأنصحك انه تطلب الاكسسوارات حقتها بحال انك تبغى تطلبها المكسر نظرا علشان ما تقعد تتبهدل بعدين. بس هذا اللي مريت مع هذه الايكوفاكس. سعرها بدون الخصم اللي هم حاطينه تقريبا 2600 2800، الرابط موجود في هذا الوصف. لكن هل انصح فيها؟ انصح فيها وانتظر، ممكن من فترة لفترة تيجي خصومات، تيجي عروض عليها صراحة وتلحق عليها ب 1800 1900، وهنا اقول لك نقطة. لكن الصراحة مقارنة بتجربتي مع الروبوروك والاكس 6، طبعا ما اتكلم عن السيفن، السيفن ان شاء الله بتيجي قريبا، لكن مقارنة باليوفي جي 10 على سبيل المثال هذه افضل مكنسة جربتها الى الان، والصراحة ماني ندمان عليها. يعني حتى اني جربتها في مكان في الظلام، يعني ما في اضاءة، وكانت تعرف وين رايحة وين جاية. كل مرة على فكرة ترى تستخدمها كل مرة تعرف كيف طريقة التنظيف وتمشي بمسار جدا ممتاز. اول تلقاها تحوس كل شوي لانها تبغى تعرف مكانك او البيت حقك، وبعدها خلاص صارت تعرف آلية التنظيف وامورك جدا في السليم. فهذه تجربتي مع هذه المكنسة، نشوفكم خير ان شاء الله، مع الف سلامة.